وكمان إخواني يعني جاء كمان حيثية في الرؤية إنه هاي الأنفاق التي يتم استخدامها أو حفرها تحت الفرات ومقصدها البحث أولا عن تابوت السكينة، إلا إنه داخل الخطة يتم إعدادها بطريقة يمكن استخدامها في حالات الحرب، إن هم بحطوا أكثر من هدف في نفس الوقت اللي هم بيشتغلوا فيه. كمان شغلة إخواني وكمان رؤية جاءت بموضوع يأجوج ومأجوج، إنه حزب الشيطان حاليا يحاول فتح ردم يأجوج ومأجوج. هذه الرؤية الجديدة التي جدت إنه صار في عنده عملية من كتر يأسه من إنه هو يسوي اللي بده إياه. هو بيعرف إنه يأجوج ومأجوج راح يجوا إمتى؟ راح يجوا قبل الأور الدجال، فصار يحاول يبحث عن ردم يأجوج ومأجوج ويفتح ردم يأجوج ومأجوج في محاولة لإيش؟ لإخراج الأعور الدجال، إنه يأجوج مش راح يبينوا إلا بعد الأعور الدجال. فإذا إحنا قمنا بفتح ردم يأجوج ومأجوج هذا معناه إنه يخرج الدجال بطريقة ما أو بأخرى. كمان إخواني إحدى الرؤى تتكلم عن الأردن، إنه الأردن جاهز لتنفيذ أي أمر يأتيه من حزب الشيطان لفعل ما يشاء في لبنان وسوريا. فين؟ لبنان وسوريا. نتكلم عن منطقتين، كنا أول شيء نتكلم عن منطقة، الآن نتكلم عن إيش؟ عن منطقتين في لبنان وجوز. شكلوا جيش يعني إن شاء الله. خلينا نخلص باقي الرؤى وبعدين إن شاء الله نفتح باب النقاش. كمان رؤيا إخواني تتكلم بطريقة ما عن حلف ما بين العراق والأردن أو تقارب في العلاقات العراقية الأردنية، راح نشهدها على الساحة في إيش؟ في مقدمة لتشكيل قوة يعني من مختلف الجهات اللي بدها تتوجه كلها في النهاية لسوريا، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلى. كمان رؤية تتكلم عن الرايات السود، تكلمنا في درس سابق وفي رؤى سابقة قلنا أن الرايات السود مالها رايتين، راية حق وراية باطل، وقلنا إنه يتم صناعة راية الباطل لأكثر من هدف. صناعة راية الباطل يعني إحنا بنعرف، إحنا من ناحية شرعية يا إخواني نقول قال الله وقال الرسول، والشيطان أكثر واحد يؤمن بصحة ما يقول الله ويقول الرسول عليه الصلاة والسلام، إلا إنه أكثر واحد يرفض ما فيها ويحاول تغيير أمورها وإثبات عكس ما فيها. أما من ناحية إيمانية لو سألنا مين أكثر واحد بيعرف الله عز وجل حاليا موجود على وجه الدنيا، لربما كان إبليس، وأكثر واحد بيعرف قدرة الله وعظمة الله لربما كان إبليس. ولكن نسأل هل إبليس ينفذ أوامر الله؟ شو بنقول؟ طبعا لا. عشان هيك إخوان لما يأتي حديث عن الرسول عليه الصلاة والسلام يشير لراية سوداء، شو بيجي إبليس أو حزب الشيطان بقول أنا كنوع من الاستباق شو بدي أسوي؟ بدي أسوي راية سوداء. ليش؟ لأنه المسلمين بيآمنوا في الراية السوداء، فلما أنا أسوي راية سوداء شو بدها تسوي المسلمين؟ بدها تتجمع حوالين هاي الراية. وبعدين شو بصير أسوي؟ بصير أمرر المخطط تبعي من إيش؟ من خلال هاي الراية اللي أنا صنعتها. وبنفس الوقت لما تظهر الراية السوداء الحقيقية شو بصير أنا وصلت لمرحلة إني شوهت صورة الراية السوداء اللي أنا صنعتها من البداية، وشوهت صورتها على العلن. فإذا أنا قمت بضرب الراية السوداء الحقيقية ما راح يكون في عند الناس تأثير، ما راح تتأثر بضربها للراية السوداء الحقيقية. نذكر إخواني في رايتين أساسيتين، راية سوداء هي اللي راح تكون ناصرة للمهدي في فترة خروجه، يعني أول من سينصر المهدي عند خروجه وأول من سيبايعه ويشكل جيشه مين هو؟ الرايات السود. في راية ثانية
راية صفراء ستأتي من جهة المغرب وتنصر المهدي. عشان هيك في كمان راية سوداء صفراء موجودة على الساحة وهي ليست براية حق. كيف فينا راية سوداء مزورة؟ فينا راية صفراء مزورة حتى أنهم يلبسوا على الناس. ففينا راية سوداء كاذبة وفينا راية سوداء ستنصر المهدي عندما يخرج ويصل في حروبه لفين؟ لمنطقة روما، ولربما ستكون من أعظم الرايات اللي راح تنصره عندما يوصل إلى فتح روما وبعدها في حروبه مع الأعور الدجال في الملحمة الكبرى. عشان هيك إخوان بدنا ننبه كمان مرة لضرورة فهم فكرة الرايات الصادقة والكاذبة وكيف بتم عملية الاحتيال بالاستباق بصناعة راية كاذبة قبل ظهور الراية الصادقة. كمان إخواني من الرؤى التي تمت أن حزب الشيطان بطريقة ما في الأيام السابقة أو الماضية قدم قربان دموي فعلي في طقوسه السحرية في محاولة لإيش؟ لإخراج الأعور الدجال. فين؟ ما بعرف، ولكن يعني للي بيرجع للرؤى السابقة يمكن هو يقدر يستدل على مين وفين تم هذا الشيء، ولكن الفكرة انه تم تقديم قربان في هذه الطقوس. بعدين اخوان من الرؤى اللي جاءت انه الحرب ستستعر حاليا على الشباب المسلم، يعني ضمن الخطة اللي موجودة حاليا انه كيفية السؤال الكبير الموجود كيف ندمر الشباب المسلم حاليا بحيث نمنع اشتراكه في الحروب القادمة. ما بدهم حدا يكون جاهز للحرب اللي احنا بنسميها الملحمة الكبرى، هم بيسموها حرب هار مجدون او جوجو ومو. فكعملية استباقية حاليا موضوع على الساحة او على الطاولة، موضوع نقاش كيف يمكن أن نقوم بتدبير الشباب المسلم بحيث لا يشارك في هذه الحروب. ومن ضمن الاقتراحات اللي موجودة نشر الدعارة بشكل كبير بين الشباب، يعني فتح مجال الدعارة أمامهم، وهذا يبدأ من خلال البرامج التلفزيونية وبالأخص في الإنترنت من خلال الدعايات، أنه سيتم إكثار الدعايات المغرية. يعني واحد بيفتح الإيميل بشوف رسالة من واحدة بقول له شو رأيك نحكي وندردش، أو صورة بشوفها، وهكذا. هذه سيكثر استخدام هذه الطريقة في الفترة القادمة علينا. عشان هيك إخواني بننبه اتقوا الله في أنفسكم. يعني شبابنا المسلم لما أنت تستخدم الإنترنت أو الهاتف النقال أو أي شغلة في لها علاقة بدخول المعلومات عليك، أي رسالة بتجيك من أي مجهول ما في داعي أنك أنت تطلع عليها، احذفها قبل ما أنت تفتحها. افتح فقط الرسائل اللي أنت عارف مصدرها، واثق من هذا المصدر. ما تحط حالك أمام اختبار وتقول والله أنا إنسان قوي وعندي عزيمة قوية، وحتى لو شفت رسالة وكان فيها مواضيع تخل بالأخلاق أنا بقدر أعصم نفسي. ما تحط حالك أمام هذا الاختبار، ما في داعي. بكل بساطة رسالة المرسل تبعها مجهول لك، احذف هاي الرسالة، ما في داعي أنك أنت تشوفها، لأنه هذه موجودة إخواني على القائمة حاليا. كمان شغلة أو كمان أسلوب من الأساليب اللي هي مطروحة للحرب على الشباب بطريقة ما، نشر المخدرات بين الشباب أو تسهيل وصول المخدرات للشباب. وهذا شو بيعني؟ بيعني إنه في أنواع من المخدرات سيتم شرعنتها. شو يعني؟ يعني إنها راح تصير تباع في المكاتب والسوبر ماركتات والدكاكين، إن هذا نوع من العلاج وإنه ما في لها مضار، وستكون أثمانها بخسة زهيدة جدا جدا. يعني أي واحد شو بيقدر إنه يشتري. هون إخوان بنقول لأصحاب المحلات والسوبر ماركتات والمتاجر اتقوا الله عز وجل. أي شغلة أنت بتعرف إنه فيها شبهة
إياك أن تكون عون للشيطان في عملية ترويجها. ليش؟ لأنك في هذه الحالة تضع نفسك أمام مسؤولية عظيمة جدا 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 أمام الله سبحانه وتعالى. بذكركم إخواني كمان في المناسبة، الدخان حرام، الدخان نفسه مش مكروه، الدخان حرام شرعا ولا يجوز الدخان. أي واحد عنده محل أي تجارة محل تجاري، عنده بقالة، عنده شغلة، قيم بكتات الدخان من عندك، اتق الله سبحانه وتعالى، رزقك على الله سبحانه وتعالى. هذا الدخان ما راح يزيد لك رزق، ولكن راح يحطم كل رزقك الحلال أمام الله سبحانه وتعالى. هذه إخواني تذكرة بنذكركم فيها. فهذه كمان موجودة على القائمة.